السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बारह रबीउल अव्वल का दिन वो दिन है يوم 12 من ربيع الأول هو اليوم الذي ظهر فيه في الدنيا ذلك النور الذي سماه الله سراجا منيرا صلى الله عليه وسلم، والذي كان سيهب للعالم كله نورا روحانيا فوهب، والذي كان سيقيم حكم الله في العالم فأقامه، والذي كان سينشر السلام والأمان في العالم فنشر، والذي قال الله له: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والذي لم يكن رحمة للناس فحسب، بل كان رحمة للأنعام والطيور وغيرها، والذي لم يكن رحمة للمسلمين فقط، بل كان ولا يزال رحمة لغير المسلمين أيضا. والذي شريعته رحمة للجميع إلى يوم القيامة، والذي قال الله فيه لأتباعه: إن رسولنا هذا أسوة حسنة لكم، حيث قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. فالمسلم لا يمكن أن يسمى مسلما حقيقيا بدون التأسي بهذه الأسوة الحسنة.
إن نبينا صلى الله عليه وسلم قد قدم لنا أسوة في مجال إقامة التوحيد، وفي مجال العبادات، وفي مجال الأخلاق السامية، وفي مجال أداء حقوق العباد. ولكن المؤسف أن أكثرية المسلمين اليوم يدعون حب النبي صلى الله عليه وسلم، لكن أعمالهم هي ضد ما علمنا إياه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وقدم لنا أسوته الحسنة بالعمل به. لقد جاء نبينا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، ولكن هؤلاء القوم الذين يدعون حبه ويحتفلون بهذا اليوم 12 من ربيع الأول بكل حماس، فإنهم قد ملأوا معظم بلاد العالم الإسلامي بالفتن والفساد، بدلا من أن يعاهدوا ويقولوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سوف ننشر الرحمات في كل طرف وصوب، عاملين بأسوتكم الحسنة. في يوم الفرحة هذا كان الواجب على كل المسلمين أن يؤكدوا بأعمالهم أن النبي الذي يؤمنون به كان ملك الأمن والسلام. وكان رحمة للعالمين، وقدم نموذجا مثاليا عاليا في عبادة الله، وبلغ أعلى المستوى في الأخلاق السامية، وإنهم عاملون بسنته كما أمرهم الله تعالى. لذا سوف تتفجر منهم في هذا اليوم ينابيع المحبة والوئام والأمن والسلام، فرحة بيوم ولادة هذا النبي صلى الله عليه وسلم، لأن هذا ما أمر به رسولهم صلى الله عليه وسلم أتباعه، وهذا ما توقعه منهم، وهذا ما علمهم. ولكن ما نراه هو عكس ذلك، إذ الفساد مستشر في البلاد الإسلامية، بل العالم غير الإسلامي خائف بسبب المسلمين في بعض البلاد. ففي باكستان قد أوقفت الحكومة خدمة الهاتف الجوال في بعض المدن، خوفا من انتشار نيران الفتنة والفساد هذه في المدن الأخرى. ورجال الشرطة واقفون بأعداد كبيرة في كل ميدان ومنعطف طريق. هل هذا هو السبيل للاحتفال بولادة هذا النبي، حيث أصبح كل إنسان شريف خائفا؟ وتتردد الحكومة في تنفيذ القانون للحفاظ على الأمن والأمان خوفا من هؤلاء. إن سبهم لنا نحن الأحمديين وكيل الشتائم ضدنا باسم سيدنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم كان دأبهم اليومي، إلا أنهم قد ازدادوا شتما لنا في هذا اليوم احتفالا به، وهم يحسبون أنهم يزيدون في عظمة هذا النبي العظيم بتصرفهم هذا. إنما حدث قبل بضعة أيام في بعض المدن بباكستان من محاصرة مناطق معينة وإغلاق الشوارع والطرق بالجلوس فيها ووضع العراقيل فيها من قبل الغوغاء، قد أقض مضاجع كل مواطن، حيث تعطلت الحياة اليومية كلية، فلم يستطع المريض الوصول إلى المشافي، وأغلقت المدارس بل المحلات أيضا، فلم يتمكن أي إنسان نفذت في بيته المؤن أن يجلبها من المحلات من أجل أهله وأولاده.
وقد لحقت بالشعب خسائر ببلايين الروبيات، وقد حدث كل هذا بسبب هتاف حب الرسول الذي رفعه هؤلاء المشايخ المزعومون، ذلك الرسول الذي هو رحمة للعالمين، والذي أمرنا بأداء حق الطرق والشوارع. فقد قال صلى الله عليه وسلم: إياكم والصخب في الأسواق والجلوس في الطرق. فقال له الصحابة: يا رسول الله، ليس لنا بد من الجلوس فيها، إذ لم تتوفر في ذلك الزمن مكاتب تجارية لإتمام الصفقات، فكانوا يجلسون في الطرق من أجل المعاملات التجارية. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: فأدوا حق الطرق إذن. قالوا: يا رسول الله، وما هو حق الطرق؟ قال: غضوا الطرف، واجتنبوا إيذاء أحد، وردوا السلام، ومروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، هذا هو حق الطريق. لكن هؤلاء المشايخ قد آذوا الناس بإغلاق الطرق والشوارع باسم حفظ عرض الرسول صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك يزعمون أنهم محتكرو الدين، ويجعلون من شاءوا مؤمنا ومن شاءوا كافرا في زعمهم. وليس وراء تصرفاتهم هذه إلا جلب المنافع الشخصية، وتصرفاتهم هذه لا تمت إلى تعاليم الرسول صلى الله عليه وسلم ولا إلى أسوته بصلة. فليفعلوا ما يحلو لهم، إلا أن من واجب المسلمين الأحمديين أن يجعلوا كل جانب من أسوة الرسول صلى الله عليه وسلم نصب الأعين، ويسعوا للعمل به بكل ما أوتوا من قوة وكفاءة. سوف أذكر لكم بعض جوانب حياة النبي صلى الله عليه وسلم كأسوة حسنة لنا. قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام مبينا حب النبي صلى الله عليه وسلم لذات الباري تعالى: لقد صار النبي صلى الله عليه وسلم عاشقا والهانا لله تعالى، فنال ما لم ينله أحد في الدنيا. لقد أحب الله تعالى حبا جعل الناس يقولون: عشق محمد ربه. ويقول عليه السلام في وصف حب وعشق النبي صلى الله عليه وسلم لربه سبحانه وتعالى: حين نزلت الآيات التي جاء فيها أن المشركين نجس وشر البرية وذرية الشيطان، وأن آلهتهم وقود النار وحصب جهنم، دعا أبو طالب النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا ابن أخي، قد استشاط قومك غضبا نتيجة شتائمك، وكادوا يقتلونك وإياي، فقد سفهت حكماءهم، وسميت كرامهم شر البرية، ونعت آلهتهم الجديرة بالتعظيم حصب جهنم ووقود النار، واعتبرهم جميعا رجسا ونجسا وذرية الشيطان. فأقول ناصحا لك أن تكف لسانك وتتوقف عن السباب
وإلا فأنا لا أقدر على مواجهة القوم. يقول المسيح الموعود عليه السلام: هذا ما قاله للنبي عمه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم في الجواب: أي عماه، إن ذلك ليس سبا، بل هو بيان الواقع وذكر حقيقة الأمر في محله تماما، وهذا ما أرسلت من أجله. فلو مت في هذا السبيل فأنا راض بموتي بكل سرور، وإن حياتي فداء هذا السبيل، ولن أتوقف عن قول الحق خشية الموت. ويا عمي، فإن كنت تخشى ضعفك وقلة حيلتك ومعاناتك فتخل عن ذمتي، فوالله لست محتاجا إليك، لأني لن أحيد عن تبليغ أمر الله أبدا. إن أحكام ربي أحب إلي من نفسي، ووالله لو قتلت في هذا السبيل لتمنيت أن أظل أحيا وأقتل في هذا السبيل مرة بعد أخرى. هذا ليس مقام خوف، بل إن غاية سعادتي تكمن في تحمل المعاناة في سبيله سبحانه وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول ذلك والرقة المفعمة بالصدق والنور تعلو وجهه الكريم. ولما أنهى كلامه سالت عينا أبي طالب بالدموع عفويا لما رأى من نور الصدق والحق، فقال للنبي: كنت أجهل حالتك السامية هذه، فإن لك شأنا غريبا وحالة عجيبة، فاذهب إلى عملك واستمر فيه، وسوف أنصرك بما استطعت ما دمت حيا. أقول: اليوم يتهمنا المعارضون ويقولون بأن الأحمديين كفار بسبب إيمانهم بميرزا غلام أحمد القادياني عليه السلام. الحدث الذي ذكرته آنفا قد قرأناه في التاريخ وسمعناه مرارا، ولكن العفوية والكيفية القلبية التي بها ذكره المسيح الموعود عليه السلام تبين حبه للنبي العربي محمد صلى الله عليه وسلم، وبواسطته صلى الله عليه وسلم تتراءى للمرء سبل حب الله تعالى أيضا. وقد بين المسيح الموعود عليه السلام هذا الجانب من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم غارقا في حبه صلى الله عليه وسلم، وقال ما تعريبه: إنني دائما أنظر بعين الإعجاب إلى هذا النبي العربي الذي اسمه محمد عليه ألف صلاة وسلام، ما أرفع شأنه، لا يمكن إدراك سمو مقامه العالي، وليس بوسع الإنسان تقدير تأثيره القدسي. من المؤسف أن الدنيا لم تقدر مكانته حق قدرها. إنه هو البطل الوحيد الذي أعاد التوحيد إلى الدنيا بعد أن غاب عنها. لقد أحب الله غاية الحب، وذابت نفسه تماما شفقة على خلق الله. لذلك فإن الله العالم بسريرته فضله على الأنبياء كافة، وعلى الأولين والآخرين جميعا، وحقق له في حياته كل ما أراد. هو صلى الله عليه وسلم المنبع لكل فيض. ومن ادعى بأي فضيلة من غير الاعتراف بأنه قد نالها بواسطة النبي صلى الله عليه وسلم فليس هو بإنسان، وإنما هو ذرية الشيطان. لأنه صلى الله عليه وسلم قد أعطي مفتاحا لكل خير وكنزا لكل معرفة. إن الذي لا ينال عن طريقه صلى الله عليه وسلم فهو محروم أزلي. من نحن وما هي حقيقتنا؟ سنكون من الكافرين بنعمة الله سبحانه وتعالى إن لم نعترف بأن التوحيد الحقيقي
إنما وجدناه بفضل هذا النبي، وأن معرفة الإله الحي إنما حصلناها بواسطة هذا النبي الكامل وبنوره. ولم نتشرف بمكالمة الله ومخاطبته التي نحظى من خلالها برؤية وجهه تعالى إلا بفضل هذا النبي العظيم. إن أشعة الشمس الهادية هذه تقع علينا كالنور الساطع، ونستطيع أن نبقى مستنيرين ما دمنا واقفين إزاءها. إذن لا يمكن معرفة التوحيد الحقيقي إلا باتباع النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يمكن الوصول إلى الله تعالى إلا بالتأسي بأسوته صلى الله عليه وسلم، وهذا هو أساس ادعاء المسيح الموعود عليه السلام. كم كان مستوى عبادة النبي صلى الله عليه وسلم رفيعا. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها في ذكر كيفية أداء صلاة التهجد: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. وقد جاء في رواية أن صحابيا رأى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي، أي رآه صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة النافلة في عزلة، فقال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزير كأزير الرحى من البكاء. وفي رواية أخرى عن عائشة رضي الله عنها أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، فقالت عائشة: لم تصنع هذا يا رسول الله؟ وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. ما هو الانقلاب الذي أحدثته في الصحابة عبادة النبي صلى الله عليه وسلم البالغة هذا المستوى؟ يقول المسيح الموعود عليه السلام بهذا الشأن ما تعريبه: أقول بكل قوة وشدة بأنه مهما كان العدو لدودا، سواء أكان مسيحيا أو من الآريين، عندما يتفقد حالة العرب قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ثم ينظر إلى التغيير الذي حدث بتعليمه وتأثيره، لاضطر للشهادة على صدقه عفويا. لقد صور القرآن الكريم حالتهم الأولى قائلا: يأكلون كما تأكل الأنعام. هذه كانت حالتهم في زمن الكفر، ثم عندما أحدثت تأثيرات النبي صلى الله عليه وسلم الطيبة فيهم تغييرات، صارت حالتهم يبيتون لربهم سجدا وقياما. التغيير الذي أحدثه النبي صلى الله عليه وسلم في العرب الهمجيين وإخراجه إياهم من الهوة وإيصالهم إلى سمو ومقام رفيع يدفع الإنسان إلى البكاء تلقائيا، فيتساءل: ما هذا الانقلاب العظيم الذي أحدثه النبي صلى الله عليه وسلم، الذي لا نظير له في أي تاريخ أو في أي قوم في العالم كله؟ هذه ليست أساطير بحتة، بل أحداث واقعة أقر الدهر بصدقها. فمن واجب أفراد جماعة الآخرين
الذين لحقوا بالأولين أن يرفعوا مستوى عباداتهم متأسين بهذه الأسوة كما فعل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وألا يظلوا غارقين في الأمور الدنيوية فقط. ترفع المنظمات الفرعية وأنظمة الجماعة تقاريرها ويقولون بأن 40% أو 50% أو 60% من أفراد الجماعة قد أصبحوا ملتزمين بالصلاة جماعة، ولكن يجب ألا يهدأ بالنا ما لم يلتزم 100% منهم، وهذه المسؤولية لا تقع على نظام الجماعة فقط، بل يجب على كل فرد أن يحاسب نفسه ويتفقد حالته بهذا الشأن. ماذا كانت أسوة النبي صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بقول الصدق والحق؟ فاسمعوا بهذا الشأن شهادة ألد أعدائه، وهو النضر بن الحارث. فقد جاء في رواية أن زعماء قريش اجتمعوا ذات مرة بمن فيهم أبو جهل والنضر بن الحارث، فقال أحدهم عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن علينا أن نذيع أنه ساحر. قام النضر بن الحارث فقال: يا معشر قريش، إنه والله لقد نزل بكم أمر ما ابتليتم بمثله. لقد كان محمد فيكم غلاما حدثا، أرضاكم فيكم وأصدقكم حديثا وأعظمكم أمانة، حتى إذا رأيتم في صدغيه الشيب وجاءكم بما جاءكم قلتم ساحر. لا والله ما هو بساحر، قد رأينا السحرة. وقلتم كاهن. لا والله ما هو بكاهن، قد رأينا الكهنة وحالهم. وقلتم شاعر. لا والله ما هو بشاعر، لقد رأينا الشعر وسمعنا أصنافه كلها. وقلتم مجنون. لا والله ما هو بمجنون. يا معشر قريش، انظروا في شأنكم، فإنه والله قد نزل بكم أمر عظيم. هذا ولم يستطع أبو جهل أيضا أن ينكر صدق مقال النبي صلى الله عليه وسلم، فقال ما معناه بأني لا أكذبك، ولكن أكذب ما جئت به، لأنك تخالف أوثاننا. وهذا ما قاله أبو سفيان في بلاط هرقل، أي أنه صلى الله عليه وسلم لم يكذب قط، بل هو ينصح بصدق المقال دائما. إذن لم يستطع ألد أعداء النبي صلى الله عليه وسلم أيضا أن يشيروا إلى كذبه، وهذا أقوى دليل على صدق نبوته. وقال الراهب اليهودي بعد أن نظر إلى وجهه: إن هذا الوجه ليس لكاذب. إن أرفع معايير صدق تعليمه وعمله هي حصرا يمكن أن تقرب غير المسلمين إلى الإسلام اليوم أيضا. أما الكذب والخداع والزيف فيمكن أن يزيد الكراهية والنفور ضد الإسلام، ويستحيل أن يقرب أحدا إليه. فليس من شأن الأمور المادية وإقامة الحكومات وحفاظ العلماء المزعومين على منابرهم بناء على الكذب أن يثبت أبدا فضيلة الإسلام. لذا يجب على الأحمديين أن يسعوا دوما لرفع معايير صدقهم تأسيا بأسوة النبي صلى الله عليه وسلم، لكي يسهل علينا نشر التعليم الجميل للإسلام. إن تبليغ الدعوة يقتضي التطابق في القول والفعل، وإن لم يكن في الفعل صدق فسوف يعد الناس التعليم الديني كاذبا. إن وجود الله تعالى حق، ودين الإسلام حق، ومن واجبنا اليوم أن ننشر هذا الحق بالصدق. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام:
العاقل الفطين لا يجد بدا من الإقرار بأن كل الأديان كانت قد فسدت وفقدت الروحانية قبيل الإسلام. فكان نبينا صلى الله عليه وسلم هو المجدد الأعظم في مجال بيان الصدق الذي أعاد الحق المفقود إلى الدنيا، ولا أحد يشارك نبينا صلى الله عليه وسلم في هذا الشرف، حيث وجد العالم كله في الظلام، وبظهوره صلى الله عليه وسلم تحول الظلام إلى نور. ولم يرحل صلى الله عليه وسلم من الدنيا حتى خلع القوم كلهم الذين بعث إليهم لباس الشرك ولبسوا حلة التوحيد. وليس ذلك فحسب، بل وصلوا إلى أرفع مراتب الإيمان، وظهرت على أيديهم من أعمال الصدق والوفاء واليقين ما لا نظير له في أي بقعة من بقاع العالم. وهذه الدرجة من النجاح لم تكن من نصيب أي نبي سوى نبينا الأكرم صلى الله عليه وسلم. هذا هو الدليل الأكبر على صدق نبوة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ بعث في زمن غارق في الظلمات، وكان بطبيعة الحال يتطلب بعثة مصلح عظيم الشأن. ثم ارتحل صلى الله عليه وسلم من الدنيا بعد أن تمسك بالتوحيد والصراط المستقيم مئات الألوف من الناس متخلين عن الشرك وعبادة الأصنام. والحق أن هذا الإصلاح الكامل كان خاصا به صلى الله عليه وسلم وحده، حيث علم قوما همجيين ذوي طبائع وحشية الخصال الإنسانية، أو قولوا بتعبير آخر إنه صلى الله عليه وسلم حول البهائم أناسا، ثم حولهم مثقفين، ثم جعل المثقفين أناسا ربانيين، ونفخ فيهم الروحانية وأنشأ لهم علاقة بالإله الحق. فإن كنتم تريدون أن تسموا بمسلمين حقيقيين وتنشئوا العلاقة بالإله الحق، فثمة حاجة ماسة لرفع معايير الصدق، وإذا كان أحد يؤدي حق ذلك في العصر الراهن فهم الأحمديون، وذلك لأنهم قد عقدوا العهد مع إمام الزمان أنهم سيؤثرون الدين على الدنيا، فلا تدعوا هذا العهد محصورا في الإقرار باللسان فقط، بل يجب أن يشهد كل عامل لكل أحمدي على ذلك، وعندها فقط سيتضح صدق هذا العهد. من الأخلاق العظيمة التي كان صلى الله عليه وسلم يتحلى بها التواضع، أو بتعبير آخر يمكن أن نقول بأنه كان قد بلغ قمة التواضع. تقول السيدة عائشة رضي الله عنها: لم يحدث قط أن أحدا من الصحابة أو أهل بيته دعا النبي صلى الله عليه وسلم ولم يستجب له، لذلك قال الله تعالى له: إنك لعلى خلق عظيم. وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم كلما نظر إلى أحد التفت إليه كاملا، وكان دوما مطرقا كأنه ينظر إلى الأرض أكثر، وكان يبادر في إلقاء التحية. قد قال: أنا سيد ولد آدم ولا فخر، وأنا أول شافع وأول مشفع ولا فخر، ولواء الحمد بيدي يوم القيامة ولا فخر. وهذا منتهى التواضع، وكان يظهر من كل قوله وفعله. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: يجب اجتناب التباهي المحض والاستكبار والخيلاء بغير حق، وينبغي التحلي بالتواضع. انظروا أن النبي صلى الله عليه وسلم
الذي كان في الحقيقة أعظم وأجدر بالشرف والكرم، قد ورد نموذج تواضعه في القرآن الكريم، أن أعمى كان يتعلم منه القرآن الكريم. وذات يوم حين جاء كان عند النبي صلى الله عليه وسلم عمائد مكة وزعماء المدينة، وكان يتكلم معهم، فبسبب انشغال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث معهم تأخر قليلا، فانصرف ذلك الأعمى. وكان الأمر عاديا وبسيطا، ولكن الله تعالى أنزل سورة عن ذلك، فذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته وجاء به وفرش له رداءه المبارك ليجلسه عليه. الحقيقة أن الذين في قلوبهم عظمة الله لا يجدون بدا من التواضع، لأنهم يخافون استغناء الله دوما ويرتجفون من خشيته. ذلك لأن الله تعالى إذا كان يكرم على أمر ما، فهو يعاقب أيضا على أمر ما. إذا غضب من عمل فيحبط الأعمال كلها في لحظة، لذا يجب أن تتدبروا في هذه الأمور واحفظوها واعملوا بها. إن موضوع سيرته صلى الله عليه وسلم وأسوته لا يكاد ينتهي، فقد ترك لنا أسوة عظيمة في كل خلق، فكيف لا إذ كان معلما عظيما وكان معلم الأخلاق. فحين جاء لزيارته شخص سيء قابله صلى الله عليه وسلم بخلق حسن. فعن عائشة أن رجلا استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رآه قال: بئس أخو العشيرة وبئس ابن العشيرة. فلما جلس تطلق النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه وانبسط إليه، رغم ما رأى فيه من أخلاق سيئة. فلما انطلق الرجل قالت له عائشة: يا رسول الله، حين رأيت الرجل قلت له كذا وكذا، ثم تطلقت في وجهه وانبسطت إليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، متى عهدتني فحاشا؟ إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره. حين سأله صلى الله عليه وسلم أحد مرة قائلا: يا رسول الله، كيف أعرف أنني أحسن أو أسيء؟ فقال: إذا سمعت جارك يقول بأنك صالح فعملك حسن، وإذا قال جارك بأنك سيء وتعاملك سيء فاعلم أنك سيء وسلوكك ليس صحيحا. إذن ثمة حاجة لتحسين الأخلاق دوما، وهذا يجب أن يكون دأب كل أحمدي اليوم. فالسبب الأساسي للفتن والفساد في المسلمين في هذا العصر هو الانحطاط الأخلاقي ونسيان الناس أسوة النبي صلى الله عليه وسلم، فبقيت عندهم ادعاءات فارغة فقط. يقول المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر أسوة الرسول صلى الله عليه وسلم الكاملة: إن النبي صلى الله عليه وسلم أسوة كاملة في كافة مجالات الحياة، فانظروا في حياته كيف كان يعامل زوجاته. إنه لجبان وشقي عندي من يقوم مقابل المرأة. لو درستم حياة النبي صلى الله عليه وسلم لعلمتم كم كان خلوقا،
لا شك أنه كان ذا هيبة عظيمة، ومع ذلك لو أوقفته امرأة ضعيفة توقف ما لم تسمح له بالانصراف. كان يشتري البضائع بنفسه. ذات مرة اشترى النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، وقال له أحد أصحابه: أرجوك أن تجعلني أحمله. فقال: يجب أن يحمل الشيء صاحبه، ولكن يجب أن لا يفهم من ذلك أنه كان يحمل رسمة الحطب أيضا. الهدف من بيان هذه الأحداث هو أنها توحي ببساطته وعدم تكلفه صلى الله عليه وسلم. ثم قال المسيح الموعود عليه السلام: حين ننظر إلى نبينا صلى الله عليه وسلم نرى أنه عاش 13 عاما من نبوته في المصائب والشدائد، وعاش 10 أعوام حاكما يتمتع بالسلطة والثروة، ومقابله أمم كثيرة. أولا كانت أمته واليهود والنصارى وجماعة عبدة الأصنام والمجوس وغيرهم، وكانت أعمالهم عبادة الأوثان، وكان اعتقادهم الراسخ بأن الأوثان أكبر من الاعتقاد بالله، فلم يكونوا يعملون أي عمل ينافي عظمة الأصنام، وكانوا يدمنون شرب الخمر لدرجة شربه 5 أو 7 مرات يوميا، بل كانوا يشربون الخمر بدل الماء، وكانوا يحسبون تناول الحرام كحليب الأم، وكانوا يرون القتل كقطع الجزر والفجل. باختصار، كانوا متورطين في جميع الأعمال السيئة التي ترتكبها شعوب العالم كله، فكان عليه إصلاح هؤلاء القوم، بينما كان يعيش في مكة وحيدا فريدا دون أن يكون له أي نصير أو معين، فأحيانا كان يجد شيئا للأكل وأحيانا ينام جائعا. وعدد قليل من الذين آمنوا به أيضا كانوا يتعرضون للأذى والاضطهاد بسوء كل يوم، فكانوا عديمي الحيلة، ويتجولون هنا وهناك متشردين، واضطروا للهجرة من الوطن. أما المرحلة الثانية من الحياة فكانت الجزيرة العربية كلها خادمة له من أقصاها إلى أقصاها، ولم يكن أحدهم يبدي المعارضة، وكان الله قد أعطاه اقتدارا وهيبة، لو أراد لقتل العرب كلهم. فلو كان صلى الله عليه وسلم متبع الهوى والنفس فقد كانت عنده فرصة سانحة للانتقام منهم على تصرفاتهم، لكنه حين عاد إلى مكة فاتحا أعلن: لا تثريب عليكم اليوم. باختصار، قد طرأت على النبي صلى الله عليه وسلم مرحلتان، وكانت فرصة جيدة لفحص أخلاقه واختبارها جيدا، حيث لم تكن حالة حماس مؤقت فوري، بل كانت أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم قد اختبرت كلية، وكانت قد ظهرت أخلاقه من الصبر والعزيمة والعفة والحلم والتسامح والشجاعة والكرم والجود وغيرها، ولم يكن أي جزء منها لم يختبر. فاليوم لو أردنا الاحتفال الحقيقي فلا بد من العمل بأسوته صلى الله عليه وسلم، بحيث يكون مستوى العبادات عاليا والإيمان بالتوحيد كاملا ومعيار الأخلاق عظيما، وإن لم يكن كذلك فلا فرق بيننا وبين غيرنا، وإن لم نعمل بأسوة الرسول صلى الله عليه وسلم فلا فرق بيننا وبين المتشتتين والمتسببين في الضيق على الآخرين، متبعين قادة عارضين وعلماء مزعومين. إنما بيعة المسيح الموعود عليه السلام تتطلب منا أن نضع في كل شيء أسوة الرسول صلى الله عليه وسلم أمامنا، وفق الله الجميع لذلك.
يقول المسيح الموعود عليه السلام في ذكر مقام النبي صلى الله عليه وسلم العالي: ذلك الإنسان الذي كان أكمل البشر وإنسانا كاملا وأكمل الأنبياء، وجاء ببركات كاملة، والذي بسبب بعثته الروحانية والحشر الروحاني ظهرت القيامة الأولى في الدنيا، وعاد عالم كامل من الأموات إلى الحياة. فإن ذلك النبي المبارك هو سيدنا خاتم الأنبياء، إمام الأصفياء، ختم المرسلين، فخر النبيين، محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. فيا ربنا الحبيب، صل وسلم على هذا النبي الحبيب صلاة وسلاما لم تصل وتسلم بمثلها على أحد منذ بدء الخليقة. لو لم يأتي هذا النبي العظيم في الدنيا لما كان عندنا دليل على صدق بقية الأنبياء الصغار الذين جاءوا إلى الدنيا مثل يونس وأيوب والمسيح ابن مريم وملاخي ويحيى وزكريا وغيرهم، مع أنهم كلهم كانوا مقربين ووجهاء وأحباء الله تعالى، ولكنها منة هذا النبي صلى الله عليه وسلم أنهم عدوا صادقين في الدنيا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سأصلي بعد صلاة الجمعة والعصر صلاة الغائب على الأخت سلمى غني من أمريكا. كانت تسكن في فيلادلفيا، وتوفيت في 20 من نوفمبر عن عمر يناهز 83 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كتب أمير الجماعة في أمريكا: بايعت المرحومة في 1960 أو 61 حين كانت في 26 من عمرها، وانضمت إلى الجماعة، وكانت مدرسة في المدرسة، وحضرت الجلسة السنوية بربوة عام 1975-76، وكانت تسعد دوما بذكر أحداث ربوة ولقائها مع الخليفة الثالث رضي الله عنه. وخدمت جماعة أمريكا 15 عاما بصفتها رئيسة لجنة إماء الله الوطنية، واجتهدت جدا وأوصلت لجنة إماء الله في أمريكا إلى مستوى جيد، وكذلك خدمت كرئيسة للجنة إماء الله في فيلادلفيا عدة مرات. كانت المرحومة تهتم بصلاة التهجد أيضا إضافة إلى الصلوات الخمس، وكانت تسعى دوما لرقي الجماعة، وكانت تتمنى أن يكتمل مسجد جماعة فيلادلفيا، وكانت تدعو كثيرا لذلك، والآن يؤمل أن يكتمل بناؤه عاجلا بفضل الله. كتب أمير الجماعة: يقول رئيس الجماعة المحلي: كانت المرحومة تطيعني بصفة رئيس الجماعة وتتعاون معي جدا، وكانت تستشيرني في جميع فعاليات اللجنة. يقول أيضا: قبل شهرين حين تبين أنها مصابة بسرطان المعدة فذهبت لعيادتها فقالت: اسمع وصيتي. يقول الأطباء أنني سأموت في 4 أو 6 أشهر، ولكن الحق أنني ميتة في أيام قليلة، وعليك أن تؤم الصلاة علي ولا تؤخرها أكثر من 3 أيام إلى حد أقصى، وتصلي علي في مسجد ولينك بارو. وقد تم تدبير القبر في فيلادلفيا. لم تكن للمرحومة ذرية، ولم يكن أحد من أسرتها أحمديا أو مسلما، ولكن سلوكها مع إخوتها وأخواتها كان جيدا جدا. كتبت رئيسة إماء الله في أمريكا: كانت المرحومة قد تربت في بيئة مسيحية، ولكن منذ 15 من عمرها بدأت تنشأ في ذهنها تساؤلات عن موت المسيح عليه السلام على الصليب، وعن عقيدة المسيحية الخاطئة أي الكفارة، وكانت تبحث عن دين يطمئن قلبها وذهنها. وفي هذا البحث درست المذهب الكاثوليكي دراسة عميقة، واطلعت على الأديان الأخرى كالبوذية والهندوسية وطوائف المسيحية الأخرى، فوجدت في كل دين بعض الأمور الجيدة، ولكن لم ترتح لأي ديانة. وفي هذه الفترة أحد الأصدقاء الذي قبل الإسلام قبل فترة قليلة أعطاها منشورا يذكر أن المسيح لم يتوفى على الصليب، ولما رأت هذا المنشور اغرورقت عيناها وقالت: لقد حييت من جديد، وكنت أشعر منذ سنوات أن بعض كياني ميت. كان هذا المنشور يحوي ردودا على الأسئلة التي تنشأ في ذهنها،
وبعد ذلك ذهبت إلى المسجد واشترت بعض الكتب وقرأتها، وفي النهاية بايعت في مدينة فيلادلفيا بأمريكا، وسكنت هنالك حتى نفسها الأخير. ذات مرة قالت: ذلك المنشور الذي كان يذكر عدم وفاة المسيح عليه السلام على الصليب تسبب في انضمامي إلى الإسلام الدين الحق. وعاشت 54 عاما في الأحمدية، وأظهرت في هذه الفترة نموذجا أعلى للإخلاص والوفاء والحب مع الجماعة والخلافة، وكانت مثلا للآخرين في الطاعة. في عهد الخليفة الرابع رحمه الله، خدمت الجماعة بصفتها رئيسة لجنة إماء الله في أمريكا لمدة 15 عاما، ثم خدمت كعضوة فخرية للجنة إماء الله، وكرئيسة للجنة الاستشارية للمكتب الإفريقي الأمريكي لإماء الله. كانت شغوفة بتبليغ الدعوة كل حين، ولأنها كانت من أسرة مسيحية فكانت تبلغ المسيحيين بأسلوب علمي ومؤثر، وبسبب جهودها قبل كثير من الناس الأحمدية، وهكذا أصبحت وسيلة هداية الكثيرين. كانت تنصح الناس دوما بالتآخي والتحابب، وبعد زياراتها المتعددة لغانا ونيجيريا عرفت بالعمة سلمى غني. ستذكر في جماعة أمريكا دوما كامرأة صالحة وتقية ومحبوبة، رفع الله درجاتها وثبت الذين بايعوا عن طريقها، ووفق الأمريكيين أن يفهموا رسالة الإسلام الحقيقية ويقبلوها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.